تاعهم ما يقبلوش هذا الشيء. يعني هذا دور ثاني كيفاه؟ la DTN. دور، خلينا من la DTN، ماشي la DTN problème، ماهوش لا. شوف، انت دائما تروح لتحت. انا نهضر مع المسؤول الاول، هو اللي décider واللي معاه soi-disant. المسؤول الاول ديك يقعد يتبع. لا لا، يخيروا هما اللي حاكمين كرة القدم، وهما اللي يخططوا على كرة القدم، ومن بعد DTN اشخاص. صح، c'est le projet sportif. لا. صح، c'est la politique de اليوم يلعبوا بها ناس. بصح انا واش يغيرني؟ انا ما تقول لي FAF ولا ما c'est pas radar هادو، انا ماهوش هذاك هو اللي يهمني. انا يهمني اللي يحكموا في كرة القدم، بداها من الوزارة وحبطوا même un peu plus. كيفاش يخليو هذا الشيء يمشي هكذا؟ كيف هذا الظلم هذا؟ ça veut dire y a quelque chose اللي راهي تندار باش تحطم الكره الجزائر، باش تتندفن، باش نتوما ولادكم يقعدوا مغمومين ما ينجحوش. بصح من هي يجيو والو لهي. ما نعترفش انا بالفيدراليه parce que ماشي هكذا تصير كره القدم، ولكن نتكلم انا un peu plus haut. كيفاش تخليو الكره الجزائرية يحكموها en otage جماعه؟ اليوم شغل كي اللي رانا مستعمرين، الكره الجزائرية محكومة par un groupe. الله يسهل عليهم. انا تقول لي FAF radar ولا FAF، سميها اللي حبيت، انا ما يهمونيش. انا ال FAF radar، FAF radar s'il fait او يخدم، الله يسهل عليه. بصح انا شكون المسؤول على هذا الشيء هذا؟ هذه وحده. ثانيا محمد، حبسوا لنا من هذا الاخر، avec tout le respect، mais jusqu'à quand نقعدوا جزائريين تاع هنا seconde zone؟ علاه ما نخيروش منا quelques anciens internationaux يعرفوا كلش؟ اما لا خويا، خليو ال FAF radar تكمل تخدم ودير كيما حبت، يجيب لك من لوكسمبور ولا يجيب لك من فرساي. من حبيت، راهم comme ça. اليوم فهمنا بلي كاين première catégorie et deuxième catégorie، سميها seconde zone ولا حبيت، بصح حنا ما نقبلوهاش هكذا، ما نقبلوهاش. ولكن on attire l'attention تاع السلطات الفوق، نقولوا لهم يا اخي بركات بركات، الكره محكومة en otage، ورانا غير نشكيو. دوكا زدتو تازيتو للدراري. stop stop stop، بركات، ما عندناش اللي من نشتكيو، نشكيو لله.